السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه النهاردة؟ يا رب بإذن الله تكونوا بخير. أهلا بيكم في حلقة جديدة من فيت دايريز. احنا النهاردة في اليوم التاني وفي نفس الدوج شيلتر. هنشوف بقى النهاردة عندنا ايه. جالنا كلبين، الاتنين بودل، واحد ميل والتاني فيميل. الميل اسمه توبي والفيميل اسمها جريسي. هنخش بقى نشوف مالهم دول. اوكي، توبي كسول خالص وبطيء، حركته بطيئة، فمسز شيبرد صاحبته قالت ان هي عايزاه يبقى فيت، فهي عايزه انها تحسن من عايزه يعني شويه حنان، وعايزه تحسن من اللياقه البدنيه بتاعته. ماشي. جريسي جايلها جديد، فالبيهيفير بتاعها يعني محتاج يتحسن شويه، عايزه شويه حنان وشويه لياقه بدنيه وشويه تمرينات. عامه نرجع هنا نشوف. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن ال POMC جين، وده اختصار للبرو اوبيو ميلانو كورتين. هو عباره عن بيبتايد الجسم بينتجه في البيتويتري جلاند. يعني اللي حابب على فكره يجدد معلوماته عن البروتينز يقدر يشوف الكارد اللي فوق. البرو اوبيو ميلانو كورتين، البروتين ده بيتقسم الى 5 هرمونات، بيدينا 5 هرمونات تانية مختلفه. اول واحد هو ال ACTH او الادرينوكورتيكوتروفيك هرمون، وده بيحفز افراز الكورتيزول. تاني واحد هو الالفا ميلانوسايت ستيميليتنج هرمون، الالفا MSH، ده مسؤول عن افراز صبغه الميلانين اللي هي بتدي لون للشعر وللجلد. ثالث واحد هو البيتا MSH، وده مسؤول عن التوازن ما بين الطاقه المنتجه والطاقه المستهلكه في الجسم. الجاما MSH، وده مسؤول عن توازن الصوديوم. والاخير هو البيتا اندورفينز، وده مسؤول عن تخفيف او تسكين الالم. الجين ده ممكن يحصل فيه ميوتيشن بالنسبه للانسان في اي جزء منه، ده معناه ان هو ممكن ياثر على اي هرمون من الهرمونات دي. لكن في بعض كلاب اللابرادور ريتريفرز بيحصل فقدان لحوالي 14 بيس بير، يعني جزء معين بس من الجين ده هو اللي بيفقد، وده بيخليه بيأثر على هرمونين بس منهم اللي هما البيتا MSH والبيتا اندورفين. الاثنين دول بيلعبوا دور مهم جدا في التحكم في الشهية وكمان في الإحساس بالشبع. فمعناها ان الكلب هيبان عليه اعراض ان هو دايما جعان ودايما عايز ياكل، حتى لو لسه مديله اكل واكل مش قليل يعني، لا بس هو حاسس دايما ان هو جعان وعايز ياكل. وطبعا الخلل الجيني ده ممكن يتشخص عن طريق زي غيره، يعني ممكن يتشخص عن طريق الDNA تيست باستعمال ال PCR علشان نتاكد من وجود الميوتيشن. فلقوا ان حوالي 25% من كلاب اللابرادور ريتريفرز بتعاني من الخلل الجيني ده. حتى الباحثين دوروا على اي اثر تاني للخلل الجيني ده في 40 فصيله اخرى من الكلاب، لكن ما لقوهوش غير بس في اللابرادور ريتريفرز والفلات كوت ريتريفرز. لذلك يعني لو حد بيفكر يشتغل او يعمل بحث عن امراض السمنه يقدر يشتغل على اللابرادور ريتريفرز طبعا يعني، لكن مع مراعاه اخلاقيات استخدام حيوانات التجارب. موضوع الانيمال اثكس دي حاجه مهمه جدا، واجب علينا مراعاته كاطباء مسلمين يعني. عايزين مني ايه؟ لسه شويه حنان وكلام. طيب بالنسبه للعلاج بالادويه، في حاله الانسان بيدوهم جرعات من الهرمونات اللي هم مش قادرين ينتجوها دي بسبب ال POMC جين ميوتيشن، لكن ده برضو امر صعب وما زال الى حد كبير يعني تحت التجربه. فمن الطبيعي انه هيبقى صعب جدا في الكلاب، صعب ان احنا ندي للكلاب يعني الهرمونات دي، فيعتبر ما لهمش علاج بالادويه. انما التعامل في الحاله دي بالنسبه لكلاب اللابرادورز بيكون في شكل رعايه خاصه او مانجمنتال تريتمنت، يعني الدكتور او الطبيب البيطري بيحط لهم برنامج غذائي وتمرينات يعني معينه بحيث يفضل محافظ على وزنهم وعلى لياقتهم البدنيه، مع مراعاه طبعا عدم ارهاق الكلب لفتره طويله، لان هم برضو ممكن يكونوا معرضين لخلل جيني اخر، في جين اخر يعني بيعمل متلازمه اسمها ال EIC او Exercise Induced Collapse. دي معناها ان الحيوان ممكن لو تعرض لتمرينات قاسيه او شغل قاسي لمده 15 دقيقه متواصله بيجيله هبوط. دي حاجه بتيجي في كلاب كتير مش بس اللابرادور ريتريفرز يعني. طيب الخلل الجيني ده عامل لنا مشكله قوي كده، وبيخلي الكلاب دايما في حاله جوع مستمر وجعانه وممكن تاكل او تعضعض في اي حاجه او كده. ده من حتى احد اسباب طاقتها الزياده واحساسهم بالملل، اللي من الافضل ان انت تستغله في شغل او في تدريب معين يعني، والا ممكن بقى تلاقيهم بداوا ياكلوا حاجات مش المفروض ان هم ياكلوها.
هم لاحظوا ان تدريب السيرفيس دوجز بيعتمد على نظام التريتس، او يعني ايه التريتس؟ انك تكافئ الكلب بالاكل او الوجبات الخفيفه اللي انت ممكن تديها له، لان الكلب ده بيبقى في حاجه اسمها فود موتيفيتد، يعني يحفز بالاكل بالطعام، فمستعد انه يعمل اي شغل انت عايزه بس عشان ياخد الاكل اللي انت ماسكه في ايدك ده. فتحولت إصابة الكلاب بالبي ام سي جي ميوتيشن إلى ميزة، حيث إن تقريبا لو حوالي 75% من الكلاب اللي عندها الميوتيشن ده استعملوهم في مجال الخدم، يعني كسيرفيس دوجز بنستغلوا فيهم حاجة زي كده. طيب حكاية اللياقة البدنية دي تعالي بقى نشوف ايه قصتها. يعني هنمرنه شوية. البي ام سي جي ميوتيشن مخللنا حريفة في اللعبة دي فما تخافوش بقى. البي ام سي جين ميوتيشن ده بيفتح لنا باب لموضوع اخر. هحكي لكم بقى قصه ليها علاقه بالموضوع ده. كان في كلب اسمه صاني، هو كلب لابرادور لونه اصفر، عنده 5 سنين. صاحب صاني كان عارف عنه عاده معينه، ان هو بيحب قوي يلعب في الحاجات وياكل حاجات مش المفروض ان هو ياكلها. بعد بقى ما ياكل اللي هو ما كانش المفروض ياكله ده، يقعد يرجع شويه، يعني يقعد يرجع شويه وخلاص بقى بيتحسن بعديها، يعني فمش مشكله. فما كانش يحط في دماغه خالص ولا بيفرق معاه. فمهم طبعا انا مرنته كويس، فهنمرنه تاني. في يوم من الايام صاحب صاني حب يعمل فورمة الساحل بقى ويظبط نفسه وعضلاته كده، فراح جاب حديد وجاب دمبلز في البيت، بس طبعا عشان يسرع من موضوع الفورمة دي او كده، فبدأ ياخد امينو اللي هي الامينز يعني، تمام كده. ففي يوم من الايام حب يروح ياخد الامينو بتاعه ده، لقى العلبة كلها فاضية ومتعضعضة، فخمن ان صاني حب يقلده. وده يقولك حتى ان الكلاب مكانها مش في البيت، يعني ما كانش المفروض تروح تسرح على الحاجات اللي زي كده. العلبة دي بقى كان فيها ايه بالظبط؟ العلبة كان فيها حوالي 200 حباية من مركب اسمه الالفا لايبويك اسيد او الاي ال اي. هو حمض دهني يعني فاتي اسيد، الجسم بينتجه عادي في الميتوكوندريا، بيحسن من امتصاص العضلات لمركب اسمه الكرياتين، وده مصدر طاقة مهم جدا بالنسبة للعضلات. فطبعا بعد لما صاني بلع العلبة باللي فيها بدأ يرجع بشدة، فصاحبه كالعادة قال هيرجع وتاني يوم هيبقى كويس. المشكلة بقى ايه؟ ان تاني يوم جه وصاني ما اتحسنش، صاني فضل عمال يرجع، فصاحبه بدأ يقلق عليه واخيرا وداه لعيادة صغيرة كده جنب بيته، قال ما نشوف فيه ايه. كشف عليه الدكتور لقى عنده حالة جفاف شديدة نسبتها وصلت حوالي 8%. ركب له قسطرة في السفاليك فين علشان يعلق له فيها محاليل ريت 5 مللي لكل كيلوجرام بادي ويت في الساعة. اداله كمان فاموتيدين ده لقرح المعدة، والسكرالفيت ده لقرح الدوادنم، والماروبيتان بيوقف القيء يعني، ومنع عنه اي اكل او اي شرب. ده مصطلح طبي اسمه NPO او نيل بير اوس، يعني ان هو ممنوع عنه الاكل والشرب، ممنوع عنه ياخد اي حاجة عن طريق الفم، طبعا عشان الترجيع اللي هو كان فيه. انا باخد 10 من 10 على طول. عمل له CBC وبايوكيمستري بروفايل، يعني لقى عنده ايه؟ دمه متركز قوي، هيمو كونسنتريشن. الهيمو كونسنتريشن دي بتتعرف ازاي؟ بنعمل حاجتين في الدم. اول حاجه اسمها البي سي في او الباكت سيل فوليوم. لما قاس البي سي في بتاعه لقاه 65%، ومن الطبيعي ان هو يبقى من 35 ل 55. كمان قاس له التوتال بروتينز لقاها 8.5 جرام بير ديسيليتر، وهي المفروض تكون من 5.5 ل 7.5. اللي حابب على فكره يجدد معلوماته عن الباكت سيل فوليوم يقدر يشوف الكارد اللي فوق. ارتفاع البي سي في او التوتال بروتينز بيقول لك ان هو عنده حاله جفاف. فالدكتور بقى ما وقفش طبعا لحد كده، قاس البي يو ان بلاد يورين نيتروجين لقاه 90 مللي جرام بير ديسيليتر، المفروض يبقى من 7 ل 25. قاس الكرياتينين لقاه 3.5 مللي جرام بير ديسيليتر، المفروض يبقى من نص ل 1.5. طيب البي يو ان والكرياتينين مواد نيتروجينيه المفروض الكلى تتخلص منها في البول، فمعنى انها ارتفعت في الدم معناها ان الدم مش بيتفلتر، فدي حاله اسمها الازوتيميا. الازوتيميا دي في منها 3 انواع. اول نوع هي البري رينال، يعني ان السبب بتاعها يكون قبل الكدني، معناه ان الدم مش واصل للكلى، والجفاف من احد اكبر اسباب البري رينال ازوتيميا. فالدكتور هنا شك، قال طيب ما هو عنده جفاف، فقال قد يكون فعلا السبب هي بري رينال ازوتيميا، ما تاكدش حتى، يعني اكتفى انه يعرف ان السبب هو الجفاف. تاني يوم فعلا حاله الجفاف اتحسنت، البي سي دي بتاعه نزل ل 45 والتوتال بروتينز نزلت ل 6 جرام بير ديسيليتر. لكن بص على البي يو ان لقاه بقى 140، ولقى الكرياتينين بقى 6 مللي جرام بير ديسيليتر.
فهنا بقى حس ايه، لا استنى، ده ممكن تكون الازوتيميا دي رينال، يعني السبب في الكدني. راح بقى قاس اليورين سبيسيفيك جرافيتي، جاب البول وعمل عليه اختبار السبيسيفيك جرافيتي دي، لقى السبيسيفيك جرافيتي 1008. المفروض من الطبيعي انها تبقى من 1016 ل 1060. فدي حالة اسمها ايزوثينيوريا. ايزوثينيوريا معناها urine specific gravity تساوي protein free plasma specific gravity. يعني كأن الدم عدى على الكدني وخرج اليورين الناحية التانية، ولا كأن الكدني عملت أي حاجة. فالدكتور صاحبنا ارتبك طبعا، راح على طول ساب كل حاجة زي ما هي وجري على التليفون. راح جري على التليفون يستشير دكتور تاني بقى. فالدكتور اللي في المستشفى أولا نصحه إن هو يجيب صني المستشفى علشان يفضل تحت المراقبة، لكن صاحب صني استبعد المشوار شوية وقال له يا عم خلاص ما تخلينا هنا بقى ولا ايه، ده لسه المشوار هناك 4-5 ساعات. بعدين شكل الدكتور التاني ده عايز ياخد سبوبة على حسابي ولا حاجة. قال له طيب. فالدكتور اللي في المستشفى سأل الدكتور اللي في العيادة في التليفون، قال له طيب أخبار معدل إضرار البول إيه؟ ربع كيلو زيتون كلاطاطا. الزيتون كلاطاطا ده قال له لا أيوه خلاص أوكي ماشي. راح بقى يشوف أضرار البول ده يا عم بيقيسوه إزاي، بيعرفوه منين ده؟ فدور على قسطرة، لقى عنده كميات كبيرة جدا من القسطرة بتاعت القطط الصغيرة شوية، فمش هتنفع طبعا للكلاب. معرفش يركب القسطرة، فضل سايب المحاليل وسايب الأدوية ومكمل عليها زي ما هي. على تالت يوم صني زاد وزنه 7 كيلو. راح الدكتور على طول موقف المحاليل أخيرا يعني. قاس البي وان كان عالي جدا لدرجة ان الجهاز نفسه مش قادر يقيسه، والكرياتينين كان وصل ل 11 مللي جرام بير ديسيليتر. يبقى الكل دخلت في حالة فشل. فراح الدكتور اتصل بصاحب صني وقال له على الوضع الجديد اللي احنا فيه ده دلوقتي بقى عامل ازاي، بجد لازم ننقل صني بقى للمستشفى التانية دي، انا مش هقدر اخد بالي منه اكتر من كده. فصاحب صني راح قايل له طب خلاص ماشي، بس انا مشغول دلوقتي، هبقى اجي اعدي اخر النهار اخده يعني ننقله وخلاص. على ما صاحب صني وصل كان خلاص بقى نايم على جنبه، مش في وعيه خالص، وفي حالة اغماء شديد، وواضح عليه علامات الفلويد اوفرلود. ظهرت بقى دي في شكل ايه؟ generalized subcutaneous edema يعني ميه تحت الجلد، ascites يعني ميه على البطن، pleural effusion يعني ميه على الرئة، pulmonary crackles ده صوت حشرجة، ده معناها ان الميه وصلت جوه الالفيولاي كمان. جات له نوبة عصبية شديدة ومات صني. بنصنفها طبعا كحالة صريحة للفشل الكلوي الحاد او الاكيوت رينال فيلير، لكن ما كانش الدواء هو السبب، هو الجفاف هو اللي كان السبب. واهمال صاحب صني لصني ما حطش في باله خالص لما بدأ يرجع لفترة طويلة في الاول وبتاع وما ادلوش اهتمام، الجفاف ده هو سبب الفشل الكلوي يعني. سؤال حلقة النهاردة بقى، ايه اللي كان المفروض الدكتور يعمله؟ هل A ان هو يفرق ما بين الرينال والبري رينال ازوتيميا بالسبيسيفيك جرافيتي من الاول خالص، ولا B انه يعرف معدل اضرار البول علشان يقدر يراقب تقدم الحالة وخاصة لو هيفضل يدي محاليل، ولا C مجرد ما لقى دليل على انخفاض معدل اضرار البول او الاوليجوريا المفروض كان يدي ادوية تحفز اضرار البول اللي هي الدايوريتكس، ولا D كل ما سبق مع مراعاة الترتيب؟ يعني اتمنى الحلقة دي النهاردة تكون عجبتكم ان شاء الله. اشوف تعليقاتكم ومشاركاتكم، لو في اي حد عنده سؤال طبعا انا مستعده. بس واشوفكم على خير ان شاء الله المره الجايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.